عليكم. اليوم غادي نشوفوا لي نومونكلاتور كوميرسيال سور سيج. دونك باش لي نومونكلاتور كوميرسيال هما نورمالمون كاين دو نومونكلاتور، كاين الكومبوزون والكومبوزي. دونك شنو هو لا ديفيرونس انتر Quelle est la différence entre une nomenclature commerciale composée et commerciale composant? Donc, شنو الفرق بيناتهم؟ حيت دابا ممكن نقولوا nomenclature كاين فيه deux types, soit composé soit composant. Qu'est-ce que ça veut dire composé ou composant? Alors, نشوفوا واحد لي زارتيكل ديجا عندنا دخلناهم traité في اللوجيسيال سيج commercial. Donc غادي نشوفوا premier article اللي هو un téléphone Samsung Galaxy S10 اللي كيدير 6490 درهم. الوغ كيفاش غندخلوا هذا للسيج؟ راه ديجا شفنا كيفاش كندخلوا لارتيكل للسيج. دونك سي با غاف نعاودو نذكروا بكلكو ايتاب. هو كنمشيو لا فامي، درنا بورطابل هو لا فامي توتال، ودرنا سامسونج اللي هو فامي سنتراليزاتور اللي هو PR1، ودرنا سامسونج جالاكسي اس اللي هو فامي ديتاي اللي هو PR11. دونك هذا ستركتور في لا فامي جيستيون دي فامي. دونك مشينا ستركتور، مشينا لقينا لي زارتيكل، اون كريي لارتيكل اللي هو سامسونج جالاكسي S10 اللي هو كيتبع لا فامي اللي قلنا هو سامسونج جالاكسي اس. يعني كنعزلوا لا فامي. هنا نورمالمون لاحظتوا حسب التصويره قبل بان سامسونج جالاكسي كيدير 6490 درهم. يعني كيفاش غنديروا نحددوا لو بري داشا؟ يعني حنا دابا سي لو بري دو فونت اللي كان اللي عندنا في التصويره ديال الجالاكسي اس 10. دونك حنا كيفاش غنحددوا لو بري دو فونت؟ غادي نشوفوا. دونك عندنا عاوتاني دوزيام ارتيكل اللي هو شارجور ديال سامسونج. الوغ دونك حتى هو كيف ما دخلنا درنا نفس لي زيتاب. مشينا ديجا عندنا لا فامي، عندنا لا فامي هو اسامبل، درنا لارتيكل، دخلنا سمينا ديسكريبسيون شارجور ديول يو اس بي، عطينا نورمالمون عندنا لو بري اللي كما كتلاحظوا هنايا 133 درهم. دونك 130 البري داشا، لو بري داشا ايت ايغال هو لو بري دو فونت اور تاكس سور 1.2. يعني هذاك لو واحد فاصل الكويفيسيون اللي غنربحو 20%، يعني غنديرو 1.2 نربحو 30%، نديرو 1.3 وغنديفيزيو عليه وغادي تعطينا 110.83. هذا هو لو بري داشا. دونك هنا هذا سي اون بتيت تكنيك باش نحددو لو بري داشا وصافي. دونك هادو هما سو سون دي دو ارتيكل اللي عندنا ديجا بري ديفيني في لا ليست دي زارتيكل. الوغ دونك كيفاش غندخلو هادشي في النومونكلاتور؟ الوغ دونك نورمالمون حنا فاش كنمشيو نشريو بورطابل كنشريو بورطابل مع شارجور. دونك اللي مشينا هضرنا على لو كومبوزي. كيفاش فدير لو كومبوزي؟ هو لو بري le prix est sur l'article composé quel que soit le prix du composant. يعني هو le prix ديال l'article composé. يعني غادي نكري واحد l'article composé وغنسميوه portable avec chargeur، وهذا نورمالمون غادي يكون نورمالمون هو حددناه هو 6500 درهم. 6500 درهم يعني الا شديتي هاد 6490 درهم زدتي عليه 1133 درهم كتلقى انك بينيفيسيتي 123 درهم. يعني بمعنى اخر ان الا خديتي التليفون بوحديتو غادي تخلص 6490 درهم، وخديتي الشارجور بوحديتو تخلص 133 درهم. الوغ الا خديتوهم بجوج يعني كندخلوا هنا في النومونكلاتور كومبوزي، يعني كيطيح الثمن ديال كما قالوا هنا في الديفيني كيطيح الثمن ديال هاد دو زارتيكل. يعني لو بري اي سور لارتيكل كومبوزي كيل كو سوا لو بري دو كومبوزون. يعني هاد الكومبوزي غادي يولي كيدير 6500 درهم كيل كو سوا لو بري دو كومبوزون، سوا ديال التليفون سوا ديال شارجور. سي بون مي نحترموا لي نورم انه ما نطيحوش اكثر من واحد لا مارج باش ما نصدقوش اننا ما يمكنش نطيح انا اكثر من 6490 درهم، لان 490 درهم هو لو بري دو التليفون، ما يمكنش نطيح اقل منه. الوغ نورمالمون هنا في السيج كنلقاو فاش كندخلوا لارتيكل كنلقاو هنايا كنكونوا كنديروا ديما نورمالمون اوكي غنديروا هنا نديروا كوميرسيال سلاش كومبوزي. رانا نشوفوا دوزيام ارتيكل دوزيام تيب دو نومونكلاتور اللي هما كومبوزون. لو كومبوزون سي ديفينيسيون ديالو هو لو بري الى لا سوم دي زارتيكل كومبوزون، هو لو بري دو لا سوم دي زارتيكل كومبوزون، يعني هو المجموع ديال لي زارتيكل كومبوزون. الوغ
دونك ناخذ ليكزامبل هنا اللي شفنا قبل. ناخذ التليفون سامسونج اس 10 اللي هو 6490 درهم، وعندنا الشارجور 133 درهم. يعني هو لا سوم ديال هاد دو كومبوزون، يعني اللي شتيتي هاد لو بري بلس هاد لو بري 133 مع 6490 جمعناهم عطينا هي 6623. يعني هو لا سوم ديالهم. يعني الا خدينا هاد لو باك غادي نخلصوا لا سوم ديالهم، يعني بحال خدينا كل ارتيكل بوحديته. دونك هذا هو الفرق ما بين l'article composé ou l'article nomenclature composé ou nomenclature composant. دونك هنا نورمالمون فاش غادي نبغيو نكرييو ان شاء الله، فاش غادي نشوفوا ندخل دابا للسيج غادي نكرييو لا كوميرسيال سلاش كومبوزون. دونك نتمنى يكون هاد دو زيكزامبل فهمتوهم منهم نيدي اللي هو بغينا نشرحوا ديال النومونكلاتور. النومونكلاتور كاين فيه جوج، كاين كومبوزي والكومبوزون نورمالمون، وغادي نشوفوا ان شاء الله الارتيكل اللي حتى هو كيفاش كيديفينيو في او نيفو كوميرسيال اللي كنشوفوا في السوق، يعني كيلكو سوا لي زارتيكل، وغادي نشوفوا كيفاش كنديفينيوه. دونك نورمالمون حنا ركزنا على النومونكلاتور كومبوزي والكومبوزون. نحاول نتمنى نكون الشرح ديالي وصلكم وفهمتوه. نورمالمون الكومبوزي اللي هو ندوم الكومبوزون اللي ساهل. الكومبوزون هو لا سوم ديال لي دو بري دارتيكل داش دو فونت، لا سوم دو بري دو فونت ديال دو ارتيكل. الكومبوزون لا، هذاك الارتيكل الاول الارتيكل بي كنشدوهم وكندخلهم كنعطيهم واحد الثمن جديد اللي ماشي هو لا سوم، كيكون قل من لا سوم ديالهم. هذا كي بحال اللي قلتي بحال كنلقاو في لي سوبر مارشي كيكون ريديكسيون او شي حاجه. سي بون. دونك كيما شفنا قبل في الديابو لا نومونكلاتور لي دو تيب ديالها اللي هما كومبوزي والكومبوزون. نورمالمون دابخي من كرينا نورمالمون هنايا لاحظتوا تليفون بورتابل اللي هو famille Total, Samsung famille centralisateur et Samsung Galaxy S famille détail. Donc من كرينا هاد الكاتيجوري ديال لي بورطابل ديال سامسونج دخلنا الارتيكل اللي هو ستركتور ارتيكل توش دروا اجوتي ان نوفيل اليمون. هنايا زدنا عندنا كرينا واحد الارتيكل اللي هو سامسونج جالاكسي اس 10. يعني جالاكسي سامسونج راه فيه جالاكسي اس وفيه الجالاكسي عادي، كاين يعني بزاف ديال لي تيب ديال لي جالاكسي اللي كاينين نورمالمون اس 9 اس 10 اس 2 اس 3. دونك هادو سو سون دي من لا فامي ديال سامسونج جالاكسي. وكاين الا كنا بغينا نديرو مثلا عشان نكريو سامسونج كنديرو سامسونج مثلا جي 1 جي 2 جي 3 في لي زارتيكل. دونك اي حاجه عندها واحد لا راسين وعندها الفروع ديالها اللي هما كيكونوا في الارتيكل. بون دونك هنا كرينا سامسونج جالاكسي اس 10 وكرينا شارجور ديال يو اس بي من اللي هو من لا فامي اسامبل. دونك هنايا نورمالمون دونك غادي نكريو نومونكلاتور اجوتي ان نوفيل اليمون. غادي نجيو اجوتي ان نوفيل اليمون، غادي نديرو بروميير نومونكلاتور اللي هو مثلا نوم 1. نسميو باغ اكزومبل 1 نسميوه تليفون سامسونج، ولا نبدلو الديزيناسيون نكتبو سامسونج S10 avec chargeur. هنا غنديرو هنا افيك شارجور. يعني من فامي غادي يتباع هو هاد سامسونج اس 10 افيك شارجور غيكون نورمالمون غيكون من لا فامي ديال سامسونج جالاكسي اس. دونك هنايا لو بري داشا ما غنحددوش، الكويفيسيون ما غنديروش دابا، حتى حاجه ما نديروها دابا، غنديرو اونغيستري اللي هي فيرمي. دونك ها هو نوم 1. دونك بلي كليك عليه دابا هنا غادي نحددو لو نومونكلاتور ديالها، نقولو هذا من لي كومبوزون، غنبداو بالكومبوزون اون فيرميو اونغيستري. دونك هنايا لاحظتوا في الارتيكل النومونكلاتور هو بان لينا منين اون فوا ديفينيتو انه من لي نومونكلاتور كومبوزون طلع لنا اوتوماتيكمون في النومونكلاتور اوتوماتيك. دونك هنا سي با لا بي، هنا ما كاينش ديك توج دروا اجوتي ان ايفينمون، ما كايناش. كاينه نورمالمون سولون لي زارتيكل لا ديفينيسيون دو تيب دي زارتيكل. اذا كانت نومونكلاتور اوكان راه ما يبانش لنا، اذا كان من غير اوكان غادي يبان لنا هنايا في النومونكلاتور. الوغ ندخلوا له دبل كليك عليه.
هنا نورمالمون كيعطيك لي ريفيرونس ديال لي زارتيكل اللي عندك. بكل هاد الفلاش لي ستغولون. دونك غادي نقولوا هنايا عندنا ملي قلنا هنايا سامسونج S3 S10 افيك شارجور. دونك هنا شنو نديرو سامسونج جالاكسي اس كونتيتي 1 اونتري. غادي نعاود قلنا افيك شارجور. دونك انا نعاود شارجور ديال يو اس بي كونتيتي 1 اونتري. دونك هنايا عطاني شنو؟ عطاني لا سوم 5000. عطاني لا سوم 6623. سواء غادي نجي نعاود نرجع لارتيكل ديالي ديال التكنيك اللي كنديرو، سواء غادي نرجع لارتيكل ديالي غادي نمشي نوم وغادي نعمر لو بري، سواء غنكتب هنايا 6623 وندير انغيستري، يعني نكتب لو بري دو فونت. هو قلنا لا سوم ديال لي دو زارتيكل كومبوزي. سي بون. ولا غادي نجي نحيد هاد البري وغادي نقول له هنايا لو بري داشا هو 5519 فاصلة فيرغول 16. وقلنا ديما حنا الكويفيسيون ديالنا هو 1.2. كيعطيني هو اوتوماتيكمون ان بري ليش ان بو الفي على لو بري. نورمالمون لو كو جلوبال دونيتي اللي هو 5519.16. نورمالمون يعطيني هنايا ما عطانيش 6623، عطاني 6622.99. يعني حيت هنايا فاصلة 666 حيت هنا دو شيفر ابري لي فيرغول. عطاني هنايا نورمالمون انا نديرو الماجور نديرو 7 وغادي نعاودو نمسحو. هاي عطاني النيشان لان هنا نورمالمون هنايا جينا نديرو القسمه غنلقاو 5519.1666 يعني 1.66 هي 7. من درناها في الكويفيسيون 1.2 عطاتني لو بري اللي عندي هنايا. سواء نكتب هذاك لو بري نيشان بلا ما نكتب لو بري داشا والكويفيسيون، سواء نكتب لو بري داشا اللي عندي هو اون تيت ها هو لا سوم ديالهم، وندير الكويفيسيون اللي كندير ديما 1.2 يعني 20% يعني بحال منه كيعطيني هو لو بري ديالهم بجوج. دونك هذا هو الكومبوزون. نورمالمون هذا هو الكومبوزون. نورمالمون غنديرو واحد البيتيت تريتمون، غنديرو تريتمون دوكيمون دو فونت. غادي نسبق الاحداث شي شويه. نورمالمون كنا بغينا نديرو ان فيديو بوحدو ديال التريتمون مي سي با غاف بور فوار نورمالمون فين يوصل ليطاب ديال هاد الارتيكل اللي هو من نومنكلاتور نورم اللي كرينا جديد. نورمالمون دوكيمون فونت غادي ندير هنا اجوتي ان نوفيل اليمون، ندير نورمالمون نيشان فاكتور. اوكي غندير هنايا نورمالمون الكليون عندي هنا نورمالمون باردون le client نورمالمون كريم باغ اكزومبل. ليفريزون غتكون مثلا دومان ريفيرونس ريف 1 اونتري. ندير F4 بوغ افيشي لي زارتيكل اللي عندي وغنمشي نبرك نيشان على النوم وغندير طابيلاسيون اونتري. شنو كيطيح لي هنايا؟ لاحظوا كيطيح لي هنايا الجالاكسي اس افيك شارجور اللي هو نومنكلاتور وفوس منو كاين ريف 1 و ريف 2 اللي هو سامسونج S10 واليو اس بي شارجور. وهنا عطاني لو بري ديالهم ولا الصوم ديالهم بجوج. الا شتينا هذا مع هذا جمعناهم عندنا هو 6623 درهم. اما مولا جينا نامبريميو لا فاكتور ديالنا غيعطيني نورمالمون جوست نورمالمون باش امبريمي هذه كنمشي للاورديناتور. نورمالمون هذه كنا نورمالمون نخصصو لها فيديو بوحدو مي سي لوكازيون باش نشوفو كيفاش كنامبريميو بيبليك نورمالمون دوكيمون بيبليك سيج commercial, document standard, vente, facture avec client. On dirait aperçu avant imprimé. Ok. تلاحظوا هنا بان لا فاكتور كتطلع لي فيها نوم 1 اللي هو كونتيتي 1 اللي فيها جالاكسي S10 وفيها اليو اس بي دو كور. دونك لا فاكتور ديالي هي اللي تكون لا سوم ديال اللي عندي. دابا غادي نكريو كما كرينا كومبوزون نكريو الكومبوزي بنفس الطريقه. دونك هنا درنا نوم 1 غندير هنايا نورمالمون اجوت ان نيفل اليمون 3 نيفل اليمون ندير هنايا نوم 2 باش نميزوهم. وندير هنايا مثلا نفس نديرو S10 Galaxy S10 avec chargeur
وهنا ما نحددو لي لا فامي هو من سامسونج جالاكسي اس. ما نحددو لي بري حتى حاجه نديرو فيرمي اللي هي انغوجيستري. دونك نمشيو للستركتور نومونكلاتور غادي نلقاوه نورمالمون ما كاينش، غادي نرجعو لهداك لارتيكل دبل كليك عليه ونبدلو له النومونكلاتور غنردوه كومبوزي. هنا نورمالمون كومبوزي دونك انغوجيستري نلقاوه في لي نومونكلاتور نوم 2 دبل كليك عليه غادي ناجوتو له في الريفيرونس سامسونج جالاكسي اس 10 نديرو كونتيتي 1 انتري. نعاود نديرو شارجور جالاكسي شارجور ديال يو اس بي كونتيتي 1 ونديرو انتري. دونك نورمالمون عطاني نفس درنا نورمالمون كنلاحظوا هنا بحال درنا كومبوزون، يعني عطاني لا سوم ديال لي دو بري ديال دو زارتيكل جالاكسي اس 10 والشارجور. مي حنا هنا نورمالمون بما ان حنا في الكومبوزي دونك اون بو لو ديفينير لو بري اللي بغينا. نقدروا نديرو كما قلنا درنا 6500 درهم ديريكتومون. غنمشيو للارتيكل دوبل كليك على النومونكلاتور ونديرو 6500 درهم. ما نديرو لا لو بري داشا لا الكويفيسيون بري اور تاكس نيشان. الا بغينا نورمالمون هنايا نحددو بري داشا والكويفيسيون، حنا ما عندناش بري داشا هنا. هذا سيت ان انصومبل ديال دوز ارتيكل ما عندناش البري داشا ديالو. الا كان عندنا كنمينيميزيو شويه من لو طو، مثلا الكويفيسيون كنديرو 1.2 نديرو 1.1 1.17 باغ اكزومبل. مي نورمالمون هنايا سيت ان انصومبل، هنا سيت ان باك. هذا غادي نورمالمون غادي نبيعو هذا زائد هذا ماشي كيلكو سوا لو بري ديالو حنا ما شغلناش فيه. غادي حنا نحددو كو انه غادي يكون ب 6500 درهم، يعني نقصنا 123 درهم. انغوجيستري ها هو داز هنا النومونكلاتور ها هو ديجا ديفيني. دونك غادي كيف ما نشوفو رابيدمون في لو تريتمون كي غايبان دوكيمون دو فونت دوكيمون دو فونت اجوتو ان نيفيل اليمون فاكتور اي غادي نفيزياليزيو نشوفو كيفاش غادي يبان لينا بحال غادي يطيح. هنايا ليفريزون اجوردي référence ref 3 par exemple, entrée F4, on appuie sur la clavier F4, nombre 2, tabulation, entrée. كتلاحظوا بانه ها هو كيطيح 6500 درهم نيشان. دونك هنايا نومونكلاتور هو دو ارتيكل كيلكو سوا لو بري ديالهم، حنا كنديرو لهم ان بري جديد نوفيل بري اللي هو مغاير بزاف على لا سوم على لو بري باش تشرى الى اخره. يعني هنايا كتقول لك 6500 درهم ديالاش واش ديال التليفون ولا واش نقصنا من التليفون ولا نقصنا من الشارجور. هنايا ما نقصنا لا من التليفون لا من الشارجور، خلينا لي بري ديال التليفون والشارجور بهم هما ميزه سام باك هكايا. يعني الا جمعتي هذا زائد هذا كيتباع هادو بجوجهم سي لو نومونكلاتور ديالهم. باغ كونطخ لو كومبوزون كنديرو لا سوم ديالهم بجوج. يعني وهنايا تقول لي راهم بان تقول لي هنايا الكومبوزون الكومبوزي. هنا نورمالمون النومونكلاتور هنا كنرجعو في الكاتيجوري باش هنا فاش نرجعو ليطا ديالنا نرجعو في لي زيطا باش نبداو نبينو بشحال ديال لي كومبوزون عندنا بشحال ديال لي كومبوزي. دونك سي اوبليغاتوار دو سبيسيفي هذاك لارتيكل دون ان كاين نومونكلاتور انكلي. واش اوكان يعني سي ان برودوي بوحديتو كيتباع هكاك ولا كومبوزي ولا كومبوزون. نتمنى يكون فهمت.